المأساة أن وزير التربية العراقي بيرسل كتاب للبرنامج الغذاء بقول لهم احنا ما عندنا مانع، غيروا التاريخ واحنا قبلانينها. هذا بتسمح لي بالكتاب لو سمحت؟ هذا تصور انه هذا وزير التربية. عمي انت اذا تريد ان تطعم ابناء العراق، علما اننا نربح بس شريطة الحصول على شريطة الحصول على موافقة انه هاي صالح من المصنع من المصدر او من الجهة الصالحة. علما يرجى قيام، انا بس فقط حتى تكون واضحه، يرجى قيامكم بتقديم ما يثبت تمديد فترة صلاحية مادة البسكوت او بسكت هم مسميها وجعلها 24 شهر بدلا من 9 اشهر بشهادة الشركة المنتجة للمادة، وبعد السماح بدخولها للعراق يتم سحب نماذج ممثلة منها لغرض إرجاء الفحوصات المخبرية. هذا كتاب من وزير أو مديرية التربية والتعليم العراقية. وزير. وزير. ووزير التربية هو من وقع هذا الكتاب، الوزير العراقي ومعطوف علي على كتاب وزير علي الصحة العراقي إبراهيم. ومعطوف على كتاب لوزير الصحة العراقي. وفي كتاب من معطوفا وزير بكتاب الصحة وزير العراقي. الصحة العراقي. نعم. هذا يعني هذا يخص الشحنة ذاتها. نعم، هذا للشحنة. يعني إذا نحن نقول أن أطفال العراق هم كأطفال الأردن، نحن من منطلق عروبي. أنا بدي أشكرك حقيقة على هذا الكتاب اللي بيوضح أيضا من يعني منطلق عروبي أطفال العراق وإحنا كأطفال يعني الأردن، لا نقبل فعلا أن يتأذوا، ولكن إن أصرت الحكومة العراقية، إن أصروا أنه يعملوا هذا العمل، بتقبلوا تصدروا مواد العراق؟ يعملوها دكتور في رائد. أراضي غير الأراضي تقبلوا الأردنية. تصدروا مواد العراق بنعم أو لا؟ لا. هل لا. سبق السيف العذل.